عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نصحوا ليكزامان ديال البي تي اس البرونش ديال ماناجمنت توريستيك. ان شاء الله غادي نبداو مع التمرين الاولي اللي عطاوهم اللي داخل في سميتو في لي سويت، وغنبداو على بركة الله. دونك في السؤال الاولي قالوا نحسب عندنا واحد اي زيرو كتساوي لنا واحد، اي دو ان زائد واحد كتساوي واحد على جوج، اي دو ان زائد ثلاثة، بحيث ان كينتمي لنا الان. قالوا في السؤال الاولي كالكولي اي دو ان اي دو ان اي دو زيرو. دونك باش نحسبو اي واحد كنعوضو الان بالزيرو باش تبقى لنا اي دو واحد. دونك فيما كانت عندي الان كنعوضها بالزيرو، دونك غادي تجيني واحد على جوج يو دو ان هي الزيرو زائد ثلاثة. دونك غتجيني واحد على جوج، اي زيرو عندي هي يو هي واحد زائد ثلاثة، غادي تجيني واحد على جوج زائد ثلاثة، غنوحد المقامات تجيني واحد زائد ستة على جوج تجيني سبعة على جوج، وهادي هي النتيجة ديال اي واحد. دونك اي جوج غادي نعوض ان بواحد باش تجيني واحد زائد واحد تجيني جوج تجيني اي دو جوج. دونك فيما كانت ان غادي نعوضها بواحد، دونك واحد على جوج اي دو واحد زائد ثلاثة تجيني واحد على جوج، اي واحد هي سبعة على جوج زائد ثلاثة، دونك تجيني سبعة على جوج، جوج هي ربعة زائد ثلاثة. دونك غادي نوحد المقامات تجيني سبعة زائد اثناش على أربعة اللي هي تسعطاش على ربعة، وما كتختزلش حتى هي. دونك هادي هما اي واحد و اي جوج. السؤال الثاني قالوا لهم سوا في دو ان ايكال اي دو ان ناقص ستة. قالك بين بأن هاد لا فونكسيون في دو ان est une fonction géométrique de raison k égale 1 sur 2 et du premier terme v de n اللي كيساوي لنا ناقص خمسة. دونك هادشي اللي خصنا نبينو. دونك حنا باش نبينو بأنها جيوميتريك دو ريزون ك كيساوي واحد على جوج و بروميير تيرم يساوي ناقص خمسة، كيخصنا نطلقو في دو ان بلس ان ونبينوها كتساوي لنا واحد العدد لا ريزون ك نضربها في في دو ان. دونك نطلقو على بركة الله في دو ان زائد واحد. شكون هي في دو ان زائد واحد؟ يعني انا في دو ان غنزيد الان واحد، دونك فين داكشي اللي كتساوي فيما كانت ان غنزيد لها واحد، تساوي لي اي دو ان زائد واحد ناقص ستة. دونك شكون هي اي دو ان زائد واحد؟ ها هي، دونك غنعوضها تجيني ناقص ستة. دونك شكون هي بالحساب تجيني جوج اي دو ان، ثلاثة ناقص ستة هي ناقص ثلاثة، ثلاثة ناقص ستة كتساوي لنا ثلاثة، دونك كتساوي لي دابا هما قالوا لي لا غيزون ك واحد على جوج. دونك انا من هنا كتبان لي واحد على جوج هنايا كيما كتبان ليش هنا. دونك مادام انها راه غيزون ك خصها تساوي واحد على جوج، راه خصها تساوي واحد على جوج. دونك غنعمل بواحد على جوج، الا عملت هنا بواحد على جوج غتبقى لي هنا اي دو ان، ولكن هنا اللي ما عرفش كاش يخرج واحد على جوج غادي يخلي ديك ثلاثة ويضربها في المقلوب ديال داكشي باش يعمل. دونك جوج على واحد، دونك اش كتساوي واحد على جوج اي دو ان ناقص ثلاثة في جوج اللي هي ستة. شكون هي هادي؟ هي هادي. دونك واحد على جوج في دو ان. دونك ها انا كتبت في دو ان بلس ان أس ك تساوي ك اللي هي واحد على جوج مضروبة في دو ان. دونك هنا بانت لي ك كتساوي واحد على جوج، بقى لي مبين غير في دو ان كتساوي ناقص خمسة. دونك مادام انها البروميير تيرم ديالها هو في دو ان كيساوي ناقص خمسة، دونك غادي نمشي لهنا. شكون هو غادي استسمح ان البروميير تيرم في زيرو دونك غادي نمشي للبروميير تيرم ديال الاخرى اللي هو اي زيرو. اذا غادي نمشي لهنا غادي نحسب هاد العلاقة، نقول اون في دو ان كتساوي لنا اي دو ان موان سيس. اش كتكافئ لي هاد العلاقة؟ ان في زيرو كتساوي لي اي زيرو موان سيس. دونك شكون هي اي زيرو؟ عندي في الاول هي واحد، واحد
ناقص 6 تساوي ناقص 5. دونك من هنايا بان الحساب. دونك v de n حيث n appartient à n est une suite, voilà, géométrique de raisons k égale 1, 2, à la 2, et du premier terme v de 0 égale moins 5. Donc في السؤال الثالث غادي يقولوا لنا يعني بحال يقولك écrire ولا montrer ou écrire v de n en fonction de n et puis u de n en fonction de n. دونك أسئلة باينة سهلة. دونك باش نحسب في د ان اون فونكسيون دو ان انا كنعرف بانها دالة جيومتريك هندسية. دونك تكتب على شكل في القاعدة ك اس ان موان بي نضربها في الفي في البريمي تيرم ديالها. دونك تكافئ لي ان في د ان ديالي اللي كنحسبها دابا شكون هي ك، عندي واحد على جوج اس ان موان بي. شكون هو بي؟ بي هو زيرو، ها هو دا. دونك موان زيرو مضروبة في بي للحد الأول اللي هو في زيرو. دونك كيبقى لي هنا غير تعويضات. دونك في د ان يساوي لي واحد على جوج ان مضروبة شكون هي في زيرو ناقص 5، ونكتبها بطريقة مباشرة. في د ان كتساوي لي ناقص 5 مضروبة في واحد على جوج أس ان. دونك هذا فيما يخص السؤال الأول. بوي دابا غادي نحسبو اي دو ان بدالة تعاود ان. دونك عندنا قلنا في د ان كتساوي لنا اي دو ان موان 6 تكافئ لي ليكيفالون ديالها شنو؟ انا نجيب 6 لهنا. دونك اي دو ان هادي غادي تساوي لي في دو ان زائد 6. دونك شنو هي في دو ان؟ هي ناقص 5 في واحد على جوج ان، ها هي مضروبة او زائد 6. دونك اي دو ان هي تاهي خرجت لي بدلالة 6. يعني في السؤال الاخر اش كيقول لي؟ كيقول لي نحسبوا واحد المجموع، يعني واحد الاس ان. دونك اللي هو تضمن السؤال رقم 4. دونك هاد الاس ان هذا شكون هو؟ كيبدا من في زيرو زائد في ان زائد قالك حتى الفي ان. دونك قال لي نحسب هاد لاصوم. هاد لاصوم انا يمكن لي نسميها مثلا باش نبقاو نعاودو هذا نسميها اس ان صافي. دونك هاد الاس ان هادي اللي هي في زيرو بليس في ان حتى الفي ان، حنا تحولنا من واحد حتى الان تحركنا بان ترم، ولكن زدنا واحد الترم في زيرو، اذا ان بليس ان ترم. اذا حنا من هادشي كله شكون اللي كيهمنا هو العلاقه، اي ان اس ان فاش كتكون داله في دو ان هي اللي عندي داله جيومتريك، سي سويت جيومتريك. دونك القاعده كتقول لي انني خصني في بي الحد الاول نضرب في ك اس ان موان بي بلس ان موان زان على ك موان زان. يمكن لك دير هادي كيف يمكن لك دير علاقه واحده اخرى اللي هي الاصليه ديالها ان في بي كنقلبو واحد ك ان موان بي بلس ان واحد ناقص ك. دونك هذه هي العلاقه، وانما نورمالمون نتوما كتخدموا صحاب بي تي اس كيخدموا بهاد العلاقه، يعني غير بالتعميل بحال اللي عملتي بناقص واختزلتي بناقص. دونك غادي نكملوا. في دو بي شكون هو بي عندي؟ هو زيرو. دونك في دو زيرو مضروبه في ك شكون هي ك ك اس ان شكون هو زيرو بي هو زيرو زائد واحد ناقص واحد على ك اس ناقص واحد. دونك شكون هي ك عندي؟ هي واحد على جوج. شكون هي في زيرو؟ هي ناقص 5. دونك ناقص 5 مضروبه شنو؟ في واحد على جوج
ان ناقص صفر زائد واحد هي ان زائد واحد ناقص واحد، على واحد على جوج ناقص واحد. دونك العلاقة تبقى هنا. دونك كنشوف السؤال بينا مطلبولكمش تحسبو الليميت، والا وكان كاع نعطيوكم تحسبو الليميت خصنا نفرقو هاد العدد. دونك لحد الان سالنا التصحيح ديال تمرين واحد، ومن بعد واحد الفاصل ان شاء الله غادي نشوفو تمرين رقم جوج. ديما معكم في هذا الفيديو اللي كنخرجو فيه الباساج ديال بي تي اس برونش ديال الماركتينغ ماناجمنت توريستيك. في ليكزارسيس الثاني عندنا اف دو اكس كتساوي لنا اكس زائد واحد اس جوج عامل او دو اكس ناقص اكس، حيت اكس ابارتيان ا ار. دونك كيقولنا في السؤال الاولي نكالكوليو ليميت، نحسبو ليميت موال لانفيني د اف دو اكس و ليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس. نبداو حنايا بليميت موال لانفيني د اف دو اكس. اذا كيف كنديرو ديما كيخصنا نكتبو الكتابة اكس زائد واحد مربع او دو ناقص اكس. دونك ديما في الليميت كيخصني نحاول ندير التعويض المباشر. دونك الى شتيو هنايا بان الليميت ديال هاد اكس زائد واحد مربع عند ناقص ما لا نهاية غتديري الاكس ناقص ما لا نهاية زائد واحد هي ناقص ما لا نهاية، ناقص ما لا مربع هي زائد ما لا نهاية، او دو ناقص اكس الى عاودت في ناقص ما لا نهاية غتجيني او دو ناقص ما لا نهاية هي او دو زائد ما لا نهاية هي زائد ما لا نهاية. دونك زائد ما لا نهاية في زائد ما لا نهاية تعطيني زائد ما لا نهاية. دونك هادي كلها كتساوي زائد ما لا نهاية، ولكن دابا عاد غادي نشرحو منين جات ديك زائد ما لا نهاية. راني شرحتها ولكن نعاودها دابا بالكتابة. نقولو كار ليميت موال لانفيني ديال اكس زائد واحد مربع كتساوي لي شنو كتساوي لي؟ هي موال لانفيني بلس ان مربع. شكون هي هاد موال لانفيني بلس ان؟ هي موال لانفيني مربع هي بلس لانفيني، اي حاجة مربع كتولي موجبة. اي شنو عندي؟ عندي هذا ليميت عاود ناقص ما ديال اش هذا راه ضرب هذا في هذا. دونك ديال او دو ناقص اكس. دونك هي او دو ناقص ونعوض الاكس بالناقص ما لا نهاية. دونك غتساوي لي او دو بلس لانفيني، او دو بلس لانفيني راه معروفة هي بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني في بلس لانفيني تعطيني بلس لانفيني. بالنسبة لليميت بلس لانفيني د اف دو اكس ندير الكتابة ديالي اكس زائد واحد مربع او دو ناقص اكس. دونك هنايا اما نشر وبالتالي نقدر نطيح في لو ريسك ان تجيني لا فورم انديتيرميني، او نهبط هذه لتحت باش يولي الاس ديالها موجب. دونك غتساوي لي ليميت بلس لانفيني ديال اكس زائد واحد مربع عامل او ناقص اكس لا عفوا على او دو اكس. دونك غادي نلاحظ بان عندي هنايا لي زيكس الفوق والتحت عندي ليكسبونونسيال. دونك هنايا التعميل كيكفيني الفوق والتحت باش نختزل. دونك باش غادي نعمل انا عندي هنايا الحاجه الوحيده باش نقدر نعمل هو ان في الاول نحاول نشر هاد القضيه. دا غتجيني اكس مربع ليميت بلس انفيني اكس مربع زائد جوج اكس زائد واحد، يعني كنعتمد على العلاقة ديال اش ديال ا زائد بي كل مربع كتعطيني ا مربع زائد جوج ا بي زائد بي مربع. دونك غنقسمها على او دو اكس. دونك هنايا باش ما يبقاش عندي باش نحيد من هنا الاكس باش ما يجينيش لا فورم انديتيرميني خصني نعمل باكبر حد، يعني ليميت زائد ما هنا نعمل باكس مربع
تبقى لي هنا واحد زائد جوج إكس على إكس مربع زائد واحد على إكس مربع، دونك على أو دو إكس. حتى هنا خصني نعمل إكس مربع باش نختزل به. دونك كتساوي ليميت بليس لانفيني، الإكس مع الإكس غتمشي، غتبقى لي هنايا واحد زائد نختزل هنا بالإكس جوج على إكس زائد واحد على إكس مربع على أو دو إكس على إكس مربع. أنا هادي عندي كعلاقة كنعرفها كطون فيغ بلوس لانفيني، هادي كطون فيغ زيرو لأن واحد على بلوس لانفيني هي زيرو، وهادي كطون فيغ زيرو لأن واحد على بلوس لانفيني مربع هي واحد على بلوس لانفيني هي زيرو. دونك كيبقى لي في هذا كله واحد، وهنا كتبقى لي بلوس لانفيني، دونك كتساوي لي واحد على بلوس لانفيني اللي هي صفر. السؤال الثاني كيقول لي انني خصني نبين بان اف بريم دو اكس كتساوي لي واحد ناقص اكس مربع عامل او دو ناقص اكس. دونك انا كيخصني نبدا باف بريم دو اكس. شكون هي؟ كانت عندي اكس زائد واحد اف دو اكس كانت هي مربع او دو ناقص اكس. دونك هادي كلها غندير لها البريم. دونك باش ندير لها البريم كيخصني هادي كتكتب لي على شكل جي فوا اف بريم، وهذه العلاقة ديالها كتقول لي بأن جي بريم مضروبة في اف زائد جي مضروبة في اف بريم. دونك غادي نطبقها على هذه، تجيني اكس زائد واحد مربع هي بريم فوا او دو ناقص اكس زائد عاود اكس زائد واحد مربع مضروبة هاد المرة في او دو ناقص اكس اللي هي بريم. دونك اش كتجيني؟ هادي غتجيني جوج اكس زائد واحد مشتقة اكس زائد واحد، هادي عندي علاقة. شكون هي هاد العلاقة هادي؟ هي ان الا كانت عندي اف اس ان كتساوي ل ان اف بريم في اف اس ان موان زان. هنا ال ان عندي كيساوي جوج، دونك جوج ناقص واحد هي واحد، كتبقى لي هي اس واحد. دونك زائد هادي عاود مشتقة، هادي عاد تبقى وفي هادي مشتقة. الاشتقاق ديال او دو ناقص اكس شنو هو عندي؟ هو ناقص اكس مشتقة في ديك او دو ناقص اكس. دونك غادي تجيني ناقص واحد او دو ناقص اكس. دونك ناقص واحد او دو ناقص اكس غتمشي تجيني الناقص هنا، وتجيني تبقى هادي اكس زائد واحد مربع عامل او دو ناقص اكس. دونك هنا كنلاحظ بأن هادي إلا شقيتها غتجيني إكس مشتقة هي واحد وهادي صفر، إذا غادي يجيني مجموع واحد نضرب في جوج هي جوج، دونك مكتغير لي حتى حاجة، كتبقى لي هادي ناقص إكس. هادي غادي نحاول نفكها، واحد العدد أ مربع هو أ في أ، دونك هو إكس زائد واحد في إكس زائد واحد أو دو ناقص إكس. علاش غنفكها؟ باش غنعمل بإكس زائد واحد. دونك عفوا هنا بقات لنا او دو ناقص اكس، دونك هنا او دو ناقص اكس. دونك هنايا شنو غادي؟ هاد الجوج هادو كيتشابهوا لي، دونك غنعمل بهم، تبقى لي اكس زائد واحد او دو ناقص اكس عامل شنو هزيتها من هنا بقات لي جوج ناقص، ها هي هزيتها من هنا بقات لي هادي اكس زائد واحد. هنا الناقص غتدخل على الاشاره تولي ناقص واحد، جوج ناقص واحد غتولي لي هي واحد. دونك إكس زائد واحد أو دو ناقص إكس عامل جوج ناقص إكس ناقص واحد. دونك غادي تجيني إكس زائد واحد أو دو ناقص إكس عامل جوج ناقص واحد هي واحد ناقص إكس. دونك هادي كلهم ضرب. دونك شنو غادي تجيني؟ هادي باش ترجع لي إكس هي الأولى، شنو غادي ندير لها؟ ناخد إكس زائد واحد، غنجيب هادي لهنا ناقص واحد زائد ناقص إكس زائد واحد، يعني سبقت الناقص لإكس على الواحد. دونك أو دو ناقص إكس. دونك هنا ممكن نعمل بالناقص، تجيني إكس ناقص واحد، دونك نعمل بديك الناقص نخرجها،
اكس زائد واحد ديال تبقى. هنا عملت بالناقص، كي كنعمل بالناقص كل اشاره ديال شي حاجه كنقلبها بالعكس ديالها. دونك غتجيني هنايا ناقص اكس غتجيني زائد اكس، يعني هي اكس. هنا زائد واحد غتولي ناقص واحد. دونك او دو ناقص اكس. دونك هنا شنو كيبان لي؟ دونك هنا كيبان لي بان عندي بحال على شكل علاقه ا ناقص ب في ا زائد ب اللي كتساوي لي ا مربع ناقص ب مربع. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نخلي الناقص ا مربع ناقص ب مربع. دونك غتجيني اكس اس اثنان ناقص واحد اس جوج تبقى لي او دو ناقص اكس. دونك شنو هي هادي؟ هي ناقص اكس مربع ناقص واحد او دو ناقص اكس. غندخل عليها الاكس الناقص غادي تجيني ناقص اكس مربع زائد واحد. دونك هي واحد ناقص اكس مربع نعمل او دو ناقص اكس، وهذه هي اللي طلبولي انني نخرجها. دونك في السؤال الثاني غادي يقول لي في السؤال بي غادي يقول لي في السؤال يعني انا نبين مونطري لو سونس ديال اف، يعني هو كيقول لي لو سونس دو اف بحال اللي كيطلب لي الفارياسيون. دونك شنو هي الفارياسيون؟ خصني طابلو دو فارياسيون. دونك باش ندي الطابلو دو فارياسيون كيخصني ندرس لو سين ديال هاد اف بريم دو اكس. دونك انا عندي شنو غنقولو؟ مهما يكون كيلكو سوا اكس ابارتيان ار عندي هاد ليكسبونونسيال ديما موجب يعني اكبر قطعه من الصفر. دونك الاشاره غتحددها لي هادي لان ما عنديش هنا زائد. دونك هنا الاشاره تحددها لي هادي. دونك اف بريم دو اكس اللي هي هادي برون لو سين ديال اش؟ ديال واحد ناقص اكس مربع. دونك كاين بزاف الطرق باش نخرج هادي. المهم كنبدا بواحد ناقص اكس مربع تساوي صفر. دونك كاين اللي غيدي لواحد لهيه وبلا ويمشي ويبقى يخدم، ولكن احسن طريقه هي انني نرجع نكتبها على شكل الفورميل اللي قلنا ديال هاد الفورميل هادي. دونك غادي تجيني واحد مربع ناقص اكس مربع تساوي صفر كتكافئ لي ان واحد ناقص اكس في واحد زائد اكس كتساوي صفر. دونك من هنا كيبان لي ان واحد ناقص اكس تساوي صفر و بيان واحد زائد اكس تساوي صفر. دونك هنا تمشي لي الواحد اللي غادي تجيني ناقص اكس كتساوي ناقص واحد. دونك اكس كتساوي واحد و بيان اكس كتساوي ناقص واحد. دونك هادو هما جوج الحلول اللي خصني ندرس لو سين ديالهم. عطاتني هاد جوج الحلول. دونك شنو غادي ندير عطاتني هاد جوج الحلول؟ غادي نحط واحد الطابلو ديال اكس بواحد ناقص اكس مربع. غناخد ناقص ما لا نهاية لان عندي اكس معرف في ار وزائد ما لا نهاية. دونك غنحط الحلول ديالي هنا. شكون هما؟ نسبق بالسالب ناقص واحد ندير واحد. دونك هنايا كتكون كونتخير دو سين دو ا، وهنا كتكون سين دو ا، وهنا سين دو ا. دونك شكون هو سين دو ا؟ ا هي عندي ناقص واحد. دونك لو سين ديالها هو سالب نيجاتيف. دونك خص الكونترير ديالها خصو يكون بوزيتيف. دونك هادو غادي يكونوا ناقص. دونك من هنا قلنا ان اف بريم برون لو سين ديال هذا. دونك اف بريم هذا برون لو سين ديالها يعني غادي يكون عندها نفس الشيء، التغيرات نفس الشيء، نفس لو سين ناقص بلس موان. دونك عاد اف دو اكس غادي نشوفو لو سونس. دونك ناقص غتهبط زائد غتطلع ناقص غتهبط. كيبقى لي شنو؟ كيبقى لي انا خرجت لي زائد ما لا نهايه عند ناقص ما لا نهايه وخرجت لي الصفر عند بلس لانفيني. بقى نحسب غير شنو؟ اف دو ناقص واحد ونحسب اف دو واحد. دونك اف دو ناقص واحد هي فيما كانت عندي الاكس نعوضها ناقص واحد صافي. دونك ناقص واحد زائد واحد صفر مضروبة في اي عدد اللي هو هنايا واش واحد يعطيني صفر. دونك هنا كاينه الصفر. دونك اف دو واحد غتجيني واحد زائد واحد مربع او دو ناقص واحد. دونك شنو غتجيني؟ 4 او
ناقص واحد. دونك غنحطها هنا. دونك انا كيبقى لي هنا غير ندير شحال هي 4 أس ناقص واحد، غتعطيني شي 1.47. علاش؟ غير باش غادي نحتاجها في سميتو في السي لينا طالبينها لي، نحتاجها في السي، خصني نكون عارف القيمه ديالها الحقيقيه. دونك هذا هو لو سونس ديالها. اذا كنجي كنقول مثلا سور موان لانفيني موان زان داخله شنو عندي اف اي ديكروسونت. علاش؟ كار اف بريم دو اكس اصغر من الصفر. دونك عاود سور وناقص واحد داخل لأن ما كيخالفوش هذاك الشيء داخلين. اف est une fonction qui دايره croissante. car f prime de x كبر من أو يساوي صفر. دونك في واحد زائد ما لا نهاية عندي f est une fonction عاود décroissante car f prime de x أصغر من الصفر. هذا هو لو سونس. دونك السؤال اللي مور هذا كيقول لي ديتيرميني لا طونجونت، يعني خصني نديتيرميني لا طونجونت، واحد لا طونجونت تي اون بوين شكون؟ كيقول لي اكس زيرو ايكال زيرو، عندها لابسيس ديالها كيساوي لنا زيرو. دونك شنو كندير العلاقه اف بريم دو اكس زيرو؟ عامل اكس هادي هي ليكواسيون ديال طونجونت ناقص عامل اكس ناقص اكس زيرو زائد اف دو اكس زيرو. دونك انا خصني نحسب هادي دونك غنعوض اف بريم دو صفر اكس زيرو تبقى لي اكس ناقص صفر زائد اف دو صفر. دونك خصني نحسب هاد الجوج هادو. قلنا خصنا نحسبو اف بريم دو زيرو، نحسبوهم هنا في الجنب. اف بريم دو زيرو راني بينت في العلاقة ديالي قبل بان ها اف بريم دو اكس. دونك غنعوض فيما كان اكس نعوضو بالزيرو او دو ناقص صفر. دونك غتجيني شنو؟ واحد او دو صفر هي واحد. دونك هنا او دو صفر اي عدد اس صفر كيعطيني واحد. دونك هنا غتجيني واحد فوا اكس ناقص صفر زائد شكون هي اف دو صفر. اف دو صفر غنعوضها في العلاقة ديالي، يعني فيما كان اكس نعطيه صفر. دونك غادي تجيني واحد عاود او دو صفر غادي تساوي لي واحد. دونك في الاخر كنلقى إيكغيك كتساوي اكس زائد واحد. هادي هي لا طونجونت ديالي. دونك بالنسبة لا طونجونت هي هادي. دونك هنايا في السؤال بي، هذا السؤال بي 3A. السؤال بي كيقول لي étudier les branches infinies. مادام كيقولك étudier les branches infinies خصك تعطيه الريزولطا و تعطيه لانتربريتاسيون. دونك حنا شفنا بان الليميت ديال موال لانفيني دي اف دو اكس هو اللي عطاني شنو؟ عطاني زائد ما لا نهاية. وشفنا بان ليميت ديال بليس لانفيني دي اف دو اكس عطانا صفر. دونك هذا ما داخليش في لي برونش انفيني لان ما عطانيش لانفيني. دونك فقط لانفيني عندي هنا لي برونش انفيني. دونك لي برونش انفيني كيخصني نحسب ليميت بليس موان لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. دونك شنو غنعوضها؟ ليميت موان لانفيني غنعوض الاف دو اكس ديالي باش بالاكس زائد واحد مربع او دو موان اكس نقسمها على اكس. دونك هذه ممكن بسهولة نقول الى عوضت او الى نشرت هذه
غادي تجيني إكس مربع هادي بحال اللي عندي أ زائد بي مربع، اللي هي شنو؟ هي أ مربع زائد جوج أ بي زائد بي مربع. دونك غادي نعوضها هنا، غتجيني إكس مربع زائد جوج أ في بي هي جوج إكس زائد بي مربع اللي هي واحد على أ دو ناقص إكس على إكس. دونك هنا إلا لاحظت بأن هادي تجيني إكس على إكس، كناخد لو هو دوغري ديال كل وحده، هادي بولينوم وهادي بولينوم. غناخد هنا إكس مربع وهنا غناخد إكس مربع على إكس، غتجيني هي إكس غتجي ناقص ما لا نهاية، وهنا غتجيني أو دو زائد ما لا نهاية غادي تجيني زائد ما هذا ناقص ما هذا غادي تجيني في الآخر نضرب ديالهم يعني موال لانفيني. إذا غادي نبينها كار ليميت موال لانفيني د إكس مربع بلس جوج إكس بلس أن على إكس كتساوي لي ليميت إكس مربع على إكس، ونختزل بإكس غتبقى لي ليميت موال لانفيني ديال إكس اللي هي موال لانفيني. إي عندي ليميت ديالاش د أو دو ناقص إكس تساوي لي أو دو ناقص ما لا نهاية، حنا قلناها تساوي لي أو دو زائد ما لا نهاية كتساوي زائد ما لا نهاية، زائد ما في زائد ما ناقص ما لا نهاية. دونك هادي هما البرونش انفيني. دونك هادي هي الريزولتا، الريزولتا هي عندي. دونك هي كيعطيني البرونش انفيني الناقص ما لا نهاية كتعطيني عدد لا نهاية نيت انفيني. كنقول بأن خصني نعطي اون انتربريتاسيون. الانتربريتاسيون ديالي شنو هي سي دو اف admet une branche parabolique. علاش برونش بارابوليك ماشي اسامبتوت اوبليك؟ حيت ما عطاتنيش الريزولتا زيرو، انما عطاتني الريزولتا عطاتني لانفيني، عطاتني الزيرو ماشي اسامبتوت اوبليك، عفوا ماشي نعم كتعطيني هنايا مثلا الزيرو غادي نقول برونش بارابوليك فيغ او اكس، ولكن يعطاتني لانفيني غندير فير او ايغريك. او فوازيناج ديال اش؟ الفوازيناج ديال موان لانفيني. دونك غادي نعقل على هادي، ملي غادي نحتاجها في سميتو، غادي نحتاجها في الطراساج ديال سي اللي غادي يجيني هو السؤال اللي مور هذا، غايقول لك تخاصي لنا سي. دونك باش نطراسي سي كيخصني مثلا ندير هنا اي وهنا ندير جي. دونك او اكس على متعامد منظم. دونك عندي في الطابلو ديالي، عندي في الطابلو اللي خرجت ان كتجيني مزائد ما دايره برونش انفيني وكتضرب في واحد النقطه ناقص واحد صفر. اذا غادي نمثل هاد النقطه ناقص واحد صفر، اذا ناقص واحد ونقطه صفر. دونك هذه هي النقطه، يعني كتضرب فيها وترجع تطلع. دونك كتهبط وندي واحد لا طونجونت كنت حسبتها اللي هي شكون هي هاد لا طونجونت اللي هي إيكغيك كتساوي لي إكس زائد واحد. دونك إلا درت عطيت الإكس زيرو يجيني إيكغيك كتساوي لي واحد. دونك إيكغيك كتساوي لنا كدا زيرو، إكس كتساوي زيرو، إيكغيك كتساوي واحد. دونك هادي غادي تكون واحد لا طونجونت ديال لا طونجونت. دونك عندي مناقص واحد نقطة أخرى، عندي النقطة الأخرى اللي قلت لكم اللي هي واحد ربعة أو دو ناقص واحد. إذا واحد ربعة أو دو ناقص واحد قلنا شحال درتنا؟ هي شي واحد فاصلة سبعة وربعين. ها واحد نقولوها جوج تقريبا نص، غتجينا هنا. دونك هادي غضرب فيها وتهبط. عفوا هذا خطأ، لأن عندنا ناقص واحد في إكس هنا الصفر هنا. دونك هادي غتكون البوان فين. دونك في السؤال كيقول لي إلا admet سي دي اف admet une branche parabolique، ها هي،
وفوازيناج دو موان لانفيني، ها هي فير و إيكغيك، ها هو و إيكغيك، ها هو و إيكغيك هذا. دونك غادي تجي هاكا نديروها في ستيلو مختلف، غادي تجيني هكذا واخد واحد البرونش بارابوليك وغضرب في هاد النقطة اللي قلنا ناقص واحد صفر، وغترجع تطلعو دوز من المماس لا طونجونت، ها هي اللي حسبنا قبيلات، وغادي تضرب عاود في النقطة واحد ربعة دو ناقص واحد، وغتمشي دايرة وغتمشي واخدة هاد الاتجاه هذا. علاش هادي غادي نقولوها ما طرحوهالناش في السؤال، ولكن الا عقلتيو راه خرجنا الليميت هذا راه إيكغيك يساوي صفر، راه خرجنا الليميت ديال بلوس لانفيني، يعني عند بلوس لانفيني اف دو اكس كيساوينا صفر. دونك هادي شنو هي؟ وما طلبولناش لانتربريتاسيون، مي هادي كتقولنا بان إيكغيك تساوي صفر est une asymptote horizontale à C de F. دونك هذا هو الشكل. وإن شاء الله غادي ندوزو للسؤال الثالث والأخير، ولكن بعد هذا الفاصل. دونك ديما معكم في التصحيح ديال هذا الباساج ديال مانجمنت توريستيك بالماتيماتيك 2018. دونك كيف كتشوفوا التمرين الثالث كيعطيونا جوج لي ماتريس ا واحد لا ماتريس بي، كيقولك حسب لي ا زائد بي. دونك فاش كنكون كنحسب المجموع فهو سهل، يعني المجموع ديال هذه زائد هذه كناخد هذا زائد هذا، وناخد هذا زائد هذا، وناخد هذا زائد هذا، ناخد عاود هذا زائد هذا، يعني كندير غير المجموع ديال كل حاجه فين كتجي في انا كولون وفين لين. دونك خصني هاد النقطه دي ثلاثه هاد النقاط اللي ماتريس عندها ثلاثه ديال لي لين وثلاثه ديال لي كولون، كيخصها ثلاثه ديال لي لين ثلاثه ديال لي كولون، كيخصها تجيب ثلاثه ديال لي لين وثلاثه ديال لي كولون. دونك في لا صوم عندي داكشي ساهل، كندير ثلاثه زائد ثلاثه تعطيني سته، نحطها هنا. واحد زائد ناقص جوج ناقص واحد نحطو هنا. عندي صفر زائد جوج جوج نحطها هنا. دونك واحد والصفر واحد ناقص واحد والواحد صفر، جوج وناقص ثلاثة ناقص واحد، الواحد والواحد جوج، صفر وناقص جوج ناقص جوج، الواحد والواحد جوج. دونك هي هادي. دونك كتبقى لي راني نحسب ربعة ا زائد جوج بي. دونك هنايا ساهلة عندي تا هي، غادي ندير وحدة زائد جوج غنحسب ربعة ا. ربعة ا ما معنى هو ان فين ما عندي شي عدد في ا غنضربو في ربعة. دونك ثلاثة تجيني 12، ربعة صفر كنضرب في ربعة. دونك ربعة ناقص ربعة 8، ربعة ربعة في صفر صفر، ربعة في واحد ربعة. دونك غادي نمشي للأخرى عندي جوج بي. دونك غادي نضرب أي عدد في جوج. دونك ثلاثة في جوج ستة ناقص ستة نضربها في جوج ناقص ربعة. دونك جوج في جوج ربعة، صفر في جوج صفر، واحد في جوج جوج ناقص ستة ناقص ثلاثة في جوج جوج ناقص ربعة وجوج. دونك دابا بقالي غير المجموع ديالهم كيف قلنا اللي درنا في هادي. دونك غادي نجمع عاود الأعداد. دونك شنو غتجيني 12 و ستة 18، ربعة وناقص ربعة صفر، صفر و ربعة ربعة، ربعة ناقص ربعة زائد جوج ناقص جوج، 8 ناقص ستة غيعطيني جوج، ربعة و جوج ستة، صفر وناقص ربعة ناقص ربعة وجوج وجوج ستة. يعني هذا هو الحساب ديالها. يعني غندير 4 النقط في هادشي هما كله سهل. دونك ا في بي هي اللي شويه صعيبه. دونك خصني ندير ا في بي. دونك الجداء او البرودوي ديما كناخد لا لين بحال بغيت هاد النقطه هادي هي هاد النقطه هادي اللي كتجيني هنا، يعني هنا، يعني خصني لا لين ديال الاولى نضربها في الكولون ديال الثانيه. كيفاش كندير هاد الضرب؟ هو كناخد
3 في 3 1 في 0 ونزيدو عليه وصفر في 1 ونزيدو على المجموع. دونك كي غادي يمشي 3 في 3 يجيني 9 زائد 1 في 0 هي 0 هي 9 زائد 0 في 1 غادي تجيني 0 إذا كتبقى لي 9 صافي. دونك غادي نرجع بغيت هاد النقطة هادي ها هي. دونك هاد النقطة هادي عندي هي هادي هاد لا لين وهاد الكولون كيتقاطع في هاد النقطة. دونك شنو غادي ندير؟ غندير 3 في ناقص 2 تعطيني ناقص 6 ونزيد عليها 1 في 1 ونزيد عليها 1 ونزيد عليها 0 في ناقص 2. هادو المجموع ديالهم غادي هادو غادي يعطيوني ناقص 5. دونك منين غتجيني ناقص 5 دونك 3 في 3 دونك هاد النقطة 3 في ناقص 2 هي ناقص 6 ناقص 6 ناقص 1 ناقص 6 ناقص 1 هي ناقص 7 ناقص 0. غادي اسمحولي نعاودو نحسبو. دونك 3 ناقص 6 ناقص 6 وهنايا عاود مكاينش ناقص باش نقولو ناقص 6 زائد 1 هي ناقص 5 والصفر في ناقص 2 هي 0 هي ناقص 5. دونك ناقص 5. دونك غنبغي هاد النقطة شنو غادي ندير؟ عاود غناخد هاد لا لين في هاد لا كولون باش نلقى هاد النقطة هادي. دونك هاد لا لين هي 3 في 2 6 1 في ناقص 3 3 في 2 تجيني 6 1 في ناقص 3 شحال هي ناقص 1 ناقص 3 هي ناقص 3 6 ناقص 3 غادي تجيني هي 3 والصفر اذا غادي تجيني ناقص 3 غادي تجيني سمحولي تجيني 3 في 2 6 والناقص 3 هي 3 والاخرى تمشي للصفر دونك 3. دونك الا تبعت بهاد الطريقة هادي غادي نلقى هنا 5 هنا غنلقى ناقص 7 وهنا غادي نلقى 7 وهنا نلقى 4 ناقص 4 3. دونك مثلا غناخد انا هاد النقطة هادي بغيت نحسب هاد النقطة هادي. دونك شنو غادي تجيني؟ غادي تجيني هاد لا لين مع هاد لا كولون. دونك غير في التجربة غنبينها ناخد لا لين بوحدة 1 0 1 وغنضربها في لا كولون اللي قلنا شكون هي ناقص 2 1 ناقص 2. دونك شنو كندير؟ قلنا غادي ندير لها واحد الحساب. شنو عندي؟ 1 في 2 في 1 ناقص 2 ناقص 2 ونزيد عليها 0 في 1 0 في 1 تجيني 0 ونزيد 1 في ناقص 2 تجيني ناقص 2. دونك ناقص 2 زائد 0 ناقص 2 غادي تجيني ناقص 4 اللي هي هادي. دونك غير بهاد الطريقة هادي ممكن نخرج هاد البرودوي. دونك فاش كيقول لي عاود ننتقلوا لأ مربع فاش يقول لي أ مربع هي هاد الأ براسها فيما كاين العدد كندير له أس 2 هذا هو المربع. دونك غادي تجيني شنو 3 مربع 1 مربع 0 مربع 1 مربع ناقص 1 كلها مربع 2 مربع 1 مربع 0 مربع 1 مربع. دونك شنو كتعطيني 3 مربع هي 9 1 0 1 ناقص 1 مربع هو 1 وجوج هي 4 والواحد 0 والواحد. دونك هادي هي أ مربع. دونك دابا غادي نمشيو نشوفو كيفاش نحسبو السؤال الثاني ديال ليكزارسيس الاخرين. السؤال الثاني هو عطاني واحد السيستيم السيستيم كيتكون لي من 3 لي زيكواسيون بولينوم يعني واحد اللي هما اكس زائد إيكغيك زائد زد قال لي كتساوي لي 3 وجوج اكس زائد 4 إيكغيك زائد زد كتساوي 7 و اكس ناقص إيكغيك زائد زد كتساوي لي 1. دونك هو قال من هنايا عطاني هادي وقال لي نحسب نغيزودغ هاد لو سيستيم.
دونك انا كيف كنشوف هاد لي سيستيم هادي كيتكون لي من 3 لي لين، يعني لين 2 لين 3. دونك انا باش نغوزيدغ هذا كيخصني ندير شي كومبيني، شي علاقه بين هاد الجوج هادو، بين هاد 3 هادو، ما بين هاد لي لين، باش نخرج في اكس شحال كتساوي، ايكغيك شحال كتساوي، و زد شحال كتساوي. دونك هنايا شنو كيبان لي هو انني الا قبت هاد اللين وضربتها في جوج ونقصتها من هنا غطير لي الاكس. دونك ها وحده. دونك شنو غندير؟ لين جوج لين موان لين 2. هنا كنخلي لين هي هذيك، غادي ناخذها كروبير ديالي. دونك كتبقى لي لين هي هذيك هنا اللي غادي ندير جوج لين 2 لين ناقص لين 2. دونك الا نقصت، الا ضربت لين في جوج ونقصتو من هنا غطير لي الاكس. ما معنى نضربو في جوج؟ غادي نضرب في جوج غتجيني جوج اكس زائد جوج ايكغيك زائد زد زائد 6 غتساوي 6. حتى هي نضربها في جوج ونقصها من هنا. اذا نضرب في جوج اكس ناقص جوج اكس تبقى لي صفر اكس. هنا خصني نحتفظ بالروبير ديالي. دونك غادي تجيني صفر اكس. دونك جوج ايكغيك ناقص 4 ايكغيك غتجيني ناقص جوج ايكغيك. دونك جوج زد ناقص زد غادي تجيني زد. دونك جوج في 3 هي 6 ناقص 7 تجيني ناقص 1. دونك هنا في الثاني شنو غادي ندير؟ اش كنشوف ان حتى هنايا الا عملت هنا بغيت نطير الاكس، اللي طيرت الاكس هنا كيخصني نطيرها حتى في اللين الثاني الاخرى. دونك جوج اكس خصني ندير لين الاولى اللي هي يعني هذه اكس وهذه اكس. دونك الحال ديالها سهل، هو انني ندير هذه ناقص هذه، يعني لين 1 ناقص لين 2. اذا اكس ناقص اكس غتعطيني صفر اكس. ايكغيك ناقص ايكغيك غادي تجيني هي زائد جوج ايكغيك، يعني عندي هنايا غير ايكغيك، اذا زائد جوج ايكغيك. دونك زد ناقص زد تجيني صفر زد، يعني تمشي لي زد. دونك غتبقى لي 3 ناقص 1. شكون هي 3 ناقص 1؟ هي جوج. دونك شوف هنا كيف بقات لي، الا كتبتهم بكتابه واحده اخرى اوضح شو كي غتبقى لي. تبقى لي هنا اكس زائد ايكغيك زائد زد كتساوي 3. هنا شنو غتبقى لي؟ ناقص جوج ايكغيك زائد زد كتساوي ناقص 1. هنا شنو غتبقى لي؟ مشات الاكس ومشات الزد. دونك شنو بقات لي؟ جوج ايكغيك كتساوي شنو؟ جوج. دونك من هنا غير هاد ايكغيك شنو كتساوي؟ جوج على جوج كتساوي 1. دونك ايكغيك تساوي 1. دونك الا ساوات لي ايكغيك 1 شنو غادي تجيني الزد؟ هي شنو غادي تجيني الزد؟ هي ناقص 1 زائد جوج ايكغيك. شكون هي هاد ايكغيك؟ هي 1. دونك ناقص 1، اذا 1 مضروبه في جوج هي جوج، نقص منها 1 غتعطيني 1. دونك ها الزد حتى هي غتعطيني 1. دونك الا عملتهم هنا باش اكس شنو غتعطيني؟ غتعطيني 3 ناقص ايكغيك ناقص زد. شوف هادي عندي 1 وهادي 1. دونك 3 ناقص 1 ناقص 1 شنو غتعطيني؟ 1. دونك العمليه بسيطه، اكس كتساوي لي 1، ايكغيك كتساوي لي 1، زد كتساوي لي 1. دونك من هنا كني نقول بان مجموعه الحلول هي 1 1 1. يعني كما كتشوفوا ليكزامان كان ساهل، غير هو طويل شي شويه، ولكن ربما على حساب التوقيت اللي عطاكم راه كافي ان الانسان اذا كان موجد مزيان انه يخرج هاد ليكزامان. اذا لحد هنا كيسالي الفيديو ديالي، وشكرا، نتمنى يكون عجبكم.